السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست. في هذا الفيديو الجديد الفيديو ديال ليشونتيوناج اي استيماسيون دو سيمستر 3 سي لا بارتي نيميرو 14 اللي هو الابيزود رقم 4 في الشابيتر ديال لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج. مازال خدامين في لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج دو لا موين اللي غنشوفو ان شاء الله فيه واحد اليوم واحد ليكزيرسيس باش نساليو لا ديستريبيسيون ديشونتيون دو لا موين. اكزيرسيس غيكون فيه داكشي كلشي اللي درنا. دونك ليكزيرسيس هو هذا. عندنا la responsable d'une entreprise a cumulé depuis des années les résultats d'un test d'aptitude, a effectué certains travaux. Il semble plausible de supposer que les résultats de test d'aptitude sont distribués suivant une loi normale de moyen m égale à 150 et de variance اللي هو l'écart type au carré égale 144. Donc كما كتلاحظوا بأن la population étudiée c'est une population normale. يعني le variable aléatoire associé à la population suit une loi normale. Ah ouais, loi normale. La moyenne est connue, les lois 150. La variance de la population aussi connue, les lois 144. On fait passer un test avec remise. شوفوا الخدمة مزيان. يعني عندنا tirage non exhaustif ولا tirage avec remise sur واحد l'échantillon de 36 individus. يعني أن n la taille de l'échantillon كتساوي 36 et supérieur à égal à 30. هادشي كلشي كنحتاجوه كما شفنا في الدرس. داكوغ. دونك كيسيون السؤال الأول déterminer l'espérance de la moyenne de l'échantillon, la variance de la moyenne de l'échantillon, déterminer la loi de x bar, la loi de la moyenne d'échantillon. Question 3, quelle est la probabilité que la moyenne de l'échantillon x bar soit inférieure ou égale à 150. يعني probabilité de x bar inférieure ou égale à 150 شحال كتساوي. نبداو بالسؤال الأول. أول حاجة عندنا tirage اللي هو avec remise. عندنا tirage avec remise. d'accord. يعني tirage non exhaustif. قلنا إلا كان tirage non exhaustif فإن l'espérance de la moyenne de l'échantillon كيساوي m la moyenne ديال البوبولاسيون دونك كيساوي 150. la variance de la moyenne de l'échantillon قلنا كيساوي الفاريونس يعني l'écart type au carré ديال البوبولاسيون على la taille de l'échantillon. هادشي اللي قلنا كيساوي. دونك يعني هنا قلنا 144 كنقسمو على 36 شحال كتساوي؟ غتساوي لينا 4. ها هو لي بارامتر حسبتهم. السؤال الأول. السؤال الثاني déterminer la loi de x. دونك أول حاجة عندنا tirage avec remise. عندنا population normale. population normale عندنا la moyenne كيساوي 150 et l'écart type ديالها هو l'écart type au carré ولا l'écart type au carré 144. يعني أن l'écart type راه يساوي لي الغاسين ديال 144. يعني l'écart type كيساوي 12. شوفوا كتلاحظوا هادو سون كوني معروفين. دونك يعني x bar concernant la population suit une loi normale ديال واحد لو موين m واحد l'écart type. يعني x bar suit n اللي هو 150 هو l'écart type ديالو هو هاد 12 هذا. حنا ما عندنا المهم هادو سو سون دي كونديسيون حيت شفنا لي كا قلنا ملي كيكون tirage avec remise population normale l'écart type كوني ولا موين كوني. دونك هنايا x bar la moyenne d'échantillon suite à une loi normale les paramètres ديالو m la moyenne de l'échantillon. وهنايا كنديرو l'écart type لا جذر مربع n ولا قلت لكم l'écart type au carré لا n بحال. المهم نخدمو حنا بهادي. دونك نعوضو x bar suit une loi normale m هو 150 وهادي l'écart type راه حسبنا هو 12 نقسمو على جذر مربع 36. يعني x bar suit x
bar يعني la moyenne de l'échantillon سوي une loi normale 150 donc يعني هنا تخرج لنا جوج هاهما هذا هو la loi de probabilité de la moyenne de l'échantillon. La moyenne de l'échantillon suit une loi normale de paramètres. La moyenne qui est 150 ou l'écart type qui est juge. Je suis à la raqam 3. Quelle est la probabilité que la moyenne de l'échantillon x bar soit inférieure ou égale à 150? Donc la probabilité de x bar soit inférieure ou égale à 150. هنا خاصنا نديرو واحد changement de variable. يعني changement de variable باش نحولو loi normale centre réduite. loi normale centre réduite. Donc هنا طريقة راك تعرفوها اللي هي كنديرو بحال هكذا يعني نديرو x بار ناقص m على l'écart type هنا كنديرو داك عفوا هادي راه 154 هادي 4 154 هنا كنديرو ديك 154 اللي عطاونا ناقص لا موين على ليكار تيب كنشدو ليكار تيب اللي هي على جذر ان نسيت ما درت جذر ان دونك هادشي راه ديجا شرحتو لكم دونك هذا نحسبو شحال كيساوي داكوغ شحال كيساوي دونك كملو الكالكيل دونك هذه هي الطريقه شونجمون فاريابل باش نحولو سونتر ريدويت دونك هذا نحولو سونتر ريدويت دونك يعني نديرو واحد شونجمون دو فاريابل لان هاد اكس بار هذا سوي هاد لوا نورمال ماشي سونتر ريدويت خاصني نحولو سونتر ريدويت دونك باش نقدر نحولو سونتر ريدويت خاصني ندير واحد شونجمون دو فاريابل يعني ندير واحد كالكول كيما شفتو في لوا نورمال ونحولو هو الكالكول اللي غندير يعني كندير اكس بار ناقص لا موين على ليكار تيب على جذر ان المهم راه هاد ليكار تيب على جذر ان هي هادي اللي حسبنا هنايا خرجت لنا فيها جوج وكنديرو ديك القيمه اللي عطاونا اللي هي 154 ها هي 154 ناقص لا موين على نفس هادي دونك دابا نحسبو يعني لا بروبابيليتي ديال اكس بار ناقص هنا غنديرو 150 على هادي راه حسبناها جوج inférieur ou égal 154 ناقص 150 على جوج هادي لا probabilité de x بار ناقص 150 على جوج inférieur ou égal إلا جينا حسبنا هادي 4 على جوج تخرج لنا جوج دونك راه هذا هو داك إيكغيك اللي كان دابا حنا نحسبو هادي هذا دابا نحسبو هادي كيفاش غنديرو هادي كنمشيو للطابل ديال لوا نورمال كنحسبو الطابل ديال لا نورمال وكنلقاو غنديرو بحال هكا نديرو واحد يسموها ايكغيك انفيريور ايكال جوج بحال هكذا غادي نسموها ايكغيك دونك دابا هاد ايكغيك اللي كتساوي اكس بار ناقص 150 على جوج هادي سوي لوا نورمال دو سونتر ريدويت ها هو صفر واحد البارامتر الموين صفر وليكار تيب واحد دونك خصنا نقلبو دابا في الطابل ديال سونتر ريدويت لوا نورمال سونتر ريدويت على القيمه اللي اسوسي على هادي دونك غتخرج لينا فيها 0.97 دونك هكا كنجاوبو راه هادشي راه تري فاسيل دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد ليكزارسيس او ريفوار حتى الفيديو القادم اللي يتعلم. السلام عليكم.